هؤلاء ساووا الرسول بالله والعياذ بالله تعالى. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: ومن زعم أن رسول الله يخبر بما يكون في غد فقد أعظم على الله الفرية. معناه من ادعى أن النبي يعلم الغيب هذا كذب القرآن، كذب الشرع، لا يكون من المؤمنين. الله تعالى أخبر بأنه لا يعلم الغيب كله إلا الله. معناه ربنا تبارك وتعالى عالم بكل شيء، لا يخفى عليه شيء. وهذا رد على القائلين إن الرسول والعياذ بالله يعلم كل ما يعلمه الله. لا يقال هذا. الرسول عليه الصلاة والسلام علمه جبريل عليه السلام أشياء، وبعد ذلك فتح الله عليه بعلوم كثيرة فصار أعلم خلق الله. هذا كلام صحيح، لكن لا يقال يعلم كل ما يعلمه الله. هذا كأنه يقول الرسول بكل شيء عليم، وهذا خاص بالله عز وجل. هؤلاء ساووا الرسول صلى الله عليه وسلم بالله عز وجل. الله تعالى لا يساويه أحد من خلقه في صفة من صفاته، فهو وحده العالم بكل شيء، القادر على كل شيء، لا يشاركه في ذلك ولا في سائر صفاته أحد من خلقه كائنا من كان. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: لا ترفعوني فوق منزلتي. معناه يا أحباب نحن لا نصف الرسول صلى الله عليه وسلم إلا بما وصف به نفسه أو وصفه الله تعالى به. لذلك يا أحباب انتبهوا، هذه العبارة منتشرة في كثير من البلاد باسم التصوف والعياذ بالله، وبعضهم يقول إن من لم يقلها فهو مشبه وهابي. لا، الوهابية استخفوا برسول الله صلى الله عليه وسلم وأنقصوا قدره وذموه وقالوا فيه ما لا يليق به، وهؤلاء كذلك غلاة تمادوا في مدح الرسول. فنحن عندنا لا إفراط ولا تفريط، لا نغالي في مدحه ولا نقصر في مدحه صلى الله عليه وسلم.